السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. كوكب الأرض مليء بالعديد من أنواع الحيوانات المختلفة في شكلها وطباعها وسلوكها، ومنها ما هو نادر ويتوارى عن البشر بعيدا ولا يرى إلا مصادفة. وقد تكون بعض هذه الأنواع بأعداد قليلة جدا ومعرضة لخطر الانقراض. وسنتعرف في هذا الفيديو عن الأسود السمراء، هل هي موجودة بالفعل أم لا؟ فلقد جمعنا لكم في هذا الفيديو 10 من أغرب الحيوانات البرية التي نادرا ما تراها. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10: الأسد الأسود. وتنتشر الكثير من صور الأسد الأسود على الإنترنت، وسرعان ما بدأ الناس يتساءلون عما إذا كانت الأسود السوداء موجودة بالفعل أم لا. والأسود هي ثدييات اجتماعية تعيش في مجموعات، والأسود البيضاء هو شذوذ وراثي فريد وموجودة بالفعل في منطقة تيمبافات في جنوب إفريقيا. ولكن هل الأسود السوداء موجودة بالفعل أم لا؟ فقد يبدو جميل وجود مثل هذا الأسد الأسود، ولكن هذا المخلوق قد يكون غير موجود بالفعل. فالصورة التي انتشرت على نطاق واسع هي خدعة معترف بها، وتم إنشاؤها عن طريق التلاعب بلوحة الألوان لصورة أسد أبيض موجود بالفعل. وتم تصويره في جنوب إفريقيا وتحويل الصورة إلى أسد أسود بالكامل. ويمكنك العثور على مزيد من الأمثلة لصور الأسد المزورة. وعلى الرغم من إمكانية وجود الأسود السوداء بالكامل من الناحية النظرية، إلا أنه لم تكن هناك مشاهدات موثقة لمثل هذا الحيوان. ومع ذلك ففي كتاب لعالم الطبيعة جورج أدامسون، فكتب أدامسون في كتابه عن عينة من الأسود السوداء بالكامل شوهدت في تنزانيا. وفي عام 2008 شوهد العديد من الأسود السوداء الكبيرة تتجول في الشوارع ليلا في بلدة ماتسولو بالقرب من مبومالانجا جنوب إفريقيا. لكن المسؤولين الحكوميين لم يجدوا أي دليل يدعم هذه الشائعات، وخلصوا إلى أن السكان ربما أخطأوا في الأسود ذات العلامات الداكنة في الظلام. رقم 9: ذبابة الفيل. ذبابة الفيل، وتسمى أيضا الذبابة القافزة، هي ثدييات صغيرة آكلة للحشرات، وتوجد على نطاق واسع عبر الجزء الجنوبي من إفريقيا. ويأتي اسمها الشائع ذبابة الفيل من التشابه الملحوظ بين أنوفهم الطويلة وزلومة الفيل، وتشابهها السطحي مع الذبابة. وهذا المخلوق هو واحد من أسرع الثدييات الصغيرة، وقد تم تسجيلها للوصول إلى سرعات تصل إلى 29 كيلومترا في الساعة. والذبابة هي ثدييات صغيرة رباعية الأرجل آكلة للحشرات تشبه القوارض أو الأبسوم، وذات ذيول متقشرة وأنوف طويلة وأرجل طويلة جدا بالنسبة لحجمها، والتي تستخدم للانتقال من مكان إلى آخر مثل الأرانب. تختلف في الحجم من حوالي 10 إلى 30 سنتيمترا، وعلى الرغم من أنها نهارية في الغالب ونشطة للغاية، إلا أنه من الصعب رؤيتها ونادرا ما ترى. وذبابة الفيل حذرة ومموهة بشكل جيد وماهرة في الابتعاد عن التهديدات. وتقوم ذبابة الفيل بعمل سلسلة من المسارات التي تم تطهيرها عبر الشجيرات، وتقضي يومها في الدوريات بحثا عن الحشرات. وإذا تم إزعاج ذبابة الفيل فإن المسار يوفر طريق هروب خال من العوائق. وتقوم أيضا بحفر ثقوب مخروطية صغيرة في التربة، ولكن بعضها قد يستخدم الشقوق الطبيعية أو يصنع أعشاشا من الأوراق. وتخضع إناث ذبابة الفيل لدورة شهرية مماثلة للإناث البشرية. وتم استخدام الذبابة الفيل في القرن الماضي لدراسة دورة الحيض عند النساء. وتتغذى الذبابة الفيل بشكل رئيسي على الحشرات والعناكب وديدان الأرض. رقم 8: الغطاس المقنع. الغطاس أو غطاس مقلنس أو الأوز المقنع، وهو نوع من الطيور الغطاسة متوسطة الحجم، ويوجد في المنطقة الجنوبية من الأرجنتين. ويشتهر بطقوس الرقص المذهلة عند التزاوج. ويصل طوله إلى حوالي 32 سنتيمترا، ولونه أبيض وأسود. وتوجد في البحيرات المعزولة في أكثر الأجزاء النائية من باتاغونيا. وتقضي الشتاء على طول ساحل نفس المنطقة. ويمكن رؤية الغطاس المقنع نادرا في البحيرات في جنوب غرب الأرجنتين خلال موسم التكاثر. ويتميز برأس أسود بجبهة بيضاء متباينة مع تيجان حمراء، وأجنحة بيضاء وريش كثيف ومقاوم للماء. وكثير من الأحيان يسبحون على ارتفاع منخفض في الماء مع كشف الرأس والرقبة فقط. والغطاس المقنع سباح وغواص ماهر، على الرغم من أنه يمكنهم الركض أرضا لمسافة قصيرة، وبعضها عند الخطر تقوم بالغوص بدلا من الطيران.
وفي غير موسم التكاثر يكون لون الغطاس المقنع باللون البني الداكن والأبيض. ومع ذلك فإن معظمها عند التكاثر يكون لديها ريش مزخرف ومميز. ويتزاوج الغطاس في بحيرات وبرك المياه العذبة وتؤدي طقوس رقص رائعة ومذهلة. رقم 7. التنريك المخطط، ويطلق عليها المدال أو الطنرق، وهو تنريك صغير تم العثور عليه في الغابات المطيرة الاستوائية المنخفضة في الأجزاء الشمالية والشرقية من مدغشقر، ويمكن العثور عليها على الأرض أو في المياه الضحلة أو الحفر تحت الأرض. وهذا النوع له قشرة سوداء شوكية مع خطوط صفراء أو كستنائية تمتد على طول الجسم، مع شريط ظهري واثنين من الخطوط الجانبية التي تحدد طول الجسم، ويمكن أن تكون بمثابة تحذير للحيوانات المفترسة. ويمتلك هذا النوع أيديا ممدودة والتي تعمل على مساعدته في الحفر بشكل رئيسي. وتنشط التنارك المخططة أثناء النهار والليل، ويتكون نظامها الغذائي بشكل أساسي من ديدان الأرض، ولكنها في بعض الأحيان تفترس اللافقاريات الأخرى أيضا. وتمتلك معظم التنارك أنفا طويلا للبحث في الأرض والعثور على طعامهم. وتعيش التنارك المخططة في جحور طويلة ضحلة تشغلها عادة مجموعات عائلية. وعندما تتنافس التنارك تقوم بنصب أشواكها بشكل جانبي وأمامي، وتنتج صوتا وصريرا عندما تهتز الأشواك. والتنارك هي ثدييات صغيرة ويبلغ طول جسمها من 5 إلى 39 سنتيمترا، وبشكل غير معتاد بين الثدييات المشيمية. تشترك فتحة الشرج والمسالك البولية التناسلية عند التنارك في فتحة مشتركة، وهي ميزة أكثر شيوعا في الزواحف والبرمائيات. ومعظم التنارك ليلية ولديها ضعف في البصر، ومع ذلك فإن حواسهم الأخرى متطورة بشكل جيد ولديهم شعيرات حساسة بشكل خاص. رقم 6. الأرماديلو العملاق. الأرماديلو العملاق هو أكبر الأنواع الحية من الأرماديلو، على الرغم من أن أقاربها المنقرضة كانت أكبر بكثير. وتعيش في أمريكا الجنوبية وتتراوح جنوبا حتى شمال الأرجنتين. ويفضل الأرماديلو العملاق النمل الأبيض، وأيضا يفترس الديدان واليرقات والعناكب والنباتات. والأرماديلو العملاق يمتلك مخلبا على شكل منجل يصل طوله إلى 22 سنتيمترا، وهي الأكبر نسبيا من أي حيوان ثديي حي. وعادة ما يزن الأرماديلو العملاق حوالي 32 كيلوغراما عندما يكتمل نموه، ومع ذلك تم وزن عينات تصل لأكثر من 80 كيلوغراما. ويبلغ الطول النموذجي إلى ما يزيد عن المتر، وطول الذيل إلى نصف المتر. والأرماديلو العملاق حيوان منعزل وليلي ويقضي اليوم في الجحور. وكما أنها تختبئ هربا من الحيوانات المفترسة، فقد تكون غير قادرة على التدحرج تماما في كرة واقية. وجحور الأرماديلو العملاق كبيرة بشكل غير عادي، فيبلغ متوسط مداخلها 43 سنتيمترا وتفتح عادة على الغرب. ويستخدم الأرماديلو العملاق مخالبه الأمامية الكبيرة للحفر، وبحثا عن الفريسة وتمزيق أكوم النمل الأبيض. ويغلق الأرماديلو العملاق جحوره بانتظام خوفا على صغاره من المفترسات. رقم 5. الومبت الشمالي ذو الأنف المشعر. الومبت ذو الأنف المشعر هو واحد من 3 أنواع موجودة من الومبت، وهو واحدة من أندر الثدييات البرية في العالم، وهي مهددة بالانقراض. ويقتصر وجوده على مكان واحد، وهو نطاق يبلغ 3 كيلومترات مربعة داخل حديقة فورست الوطنية في كوينزلاند. وجميع أنواع الومبت تكون برؤوس كبيرة وأرجل قصيرة وقوية، ولديهم مخالب قوية لحفر جحورهم، حيث يعيشون معظم الوقت في الجحور. وعادة ما يستغرق الفرد ما يقارب اليوم لحفر الجحر. والومبات الشمالية ذات الأنف المشعر لها أجسام مغطاة بفراء رمادي ناعم، والفراء على أنوفهم يميزهم عن الومبت العادي. ولديهم آذان أطول وأكثر ومدببة، وخطم أوسع بكثير من الومبات الأخرى. ويمكن أن يصل ارتفاع الأفراد إلى 35 سنتيمترا، وطول يقارب المتر، ووزنها يصل حتى 40 كيلوغراما. وتكون الإناث أكبر إلى حد ما من الذكور بسبب وجود طبقة إضافية من الدهون. ويعتبر أنف الومبت ذو الأنف المشعر مهما جدا في بقائه نظرا لضعف بصره، ولذلك يجب أن يكتشف طعامه في الظلام من خلال الرائحة. والومبت الشمالي ذو الأنف المشعر هو حيوان ليلي، ويعيش تحت الأرض في شبكات من الجحور. ويتجنبون الصعود فوق الأرض أثناء الطقس القاسي، فتحافظ جحورهم على رطوبة ودرجة حرارة ثابتة. رقم 4. الضفدع الأرجواني. الضفدع الأرجواني أو البنفسجي، وقد يسمى الضفدع الشجاع، وهو نوع من الضفادع التي يمكن العثور عليها في غرب غاتس في الهند.
والضفدع الأرجواني ذو جسم قوي ومنتفخ، ويتشابه الضفدع الأرجواني نسبيا مع الضفادع الظهرية المسطحة، ويساعدهم جسمهم المسطح على التمسك بالصخور والصخور المغمورة، مما يساعدهم بشكل أساسي على محاربة التيارات القوية، ويسمح لهم بالبقاء بالقرب من ضفاف النهر حيث يقيمون هناك عادة. والضفدع الأرجواني له رأس صغير وأنف مدبب غير عادي، والبالغين عادة ما يكون لونهم رمادي أرجواني داكن، ويبلغ طول الذكور حوالي ثلث الإناث، وكان طول العينة النموذجية التي تم وصفها يصل إلى 7 سنتيمترات من طرف الخطم. وصوت الضفدع الأرجواني هو نداء عالي وطويل ويشبه نقنقة الدجاج، ويقضي الضفدع معظم حياته تحت الأرض خلال الرياح الموسمية ولا يخرج للسطح إلا أوقاتا نادرة. رقم 3. الأبسوم الأسود المبقع. الأبسوم الأسود المبقع هو نوع من الجرابيات، وهو من بين أكبر أفراد الجرابيات. والأبسوم الأسود المبقع موطنه الأصلي جزيرة غينيا الجديدة، ويسكن في الغابات الجبلية المنخفضة والاستوائية. ويبلغ وزن الأبسوم الأسود المبقع البالغ حوالي 7 كيلوغرامات في المتوسط، ويبلغ طوله عادة 120 سنتيمترا. ويظهر لكل من الذكور والإناث البالغين فر أحمر وأسود كثيف وصوفي، ومع ذلك فإن الإناث أكبر ولديهن لون موحد داكن في حين أن الذكور لديهم ألوان متقطعة. ويحتوي الجزء السفلي من الأبسوم الأسود المبقع على مناطق صفراء وبيضاء، وتمتلك الأباسيم المرقطة باللون الأسود على رؤوس مستديرة مع أنف قصير مدبب. وتتميز أعينهم بأنها كبيرة الحجم ومنقسمة رأسيا مما يفيدهم في نمط حياتهم الليلية. ولديهم مخالب أمامية مقوسة ومدببة بشكل حاد لغرض التسلق. رقم 2. الكسلان القزم ذو 3 أصابع. الكسلان القزم ذو 3 أصابع والمعروف أيضا باسم الكسلان الراهب، وهو حيوان كسلان يستوطن في جزيرة إسلا إسكودوس قبالة سواحل بنما. والكسلان القزم أصغر بكثير من الأعضاء ال3 الآخرين من جنسه، ويصل طول الجسم إلى 50 سنتيمترا. والكسلان القزم مثله مثل الكسلانات الأخرى يعيش على الأشجار ويتغذى على الأوراق، وقد لا ينزل إلا مرة واحدة في الأسبوع للتغوط على أرضية الغابة. والكسلان القزم له جسم مهيأ للتعلق من أطرافه على الأشجار، وتساعده المخالب الكبيرة المنحنية على الاحتفاظ بقبضة قوية على أغصان الأشجار. ويتحرك الكسلان القزم بسرعة بطيئة، فهو يعد واحدا من أبطأ الحيوانات. ويقلل الحجم الأصغر للكسلانات الأقزام من احتياجاتها من الطاقة للبقاء والتكاثر، مما يجعلها مثالا واضحا على التقزم الانعزالي. ويتغذى الكسلان القزم ذو الأصابع ال3 على أوراق المانغروف الحمراء. رقم 1. القط المارجاي. والمارجاي هي قطة برية موطنها أمريكا الوسطى والجنوبية، ويشبه إلى حد بعيد الأسيلوت الأكبر في المظهر، على الرغم من أن الرأس أقصر قليلا والعينان أكبر والذيل والساقان أطول. ويبلغ طول جسم المارجاي إلى 80 سنتيمترا. وعلى عكس معظم القطط الأخرى تمتلك أنثى المارجاي حلمتين فقط. وفراؤه بني ومميز بالعديد من الصفوف ذات اللون البني الغامق أو الخطوط السوداء الطولية. والذيل به شرائط داكنة عديدة وطرف أسود. وقط المارجاي هو متسلق أكثر مهارة من الأسيلوت، فالأسيلوت يلاحق في الغالب فريسته على الأرض، ولكن المارجاي قد يقضي حياته بأكملها في الأشجار، ويقفز ويطارد الطيور والقردة عبر قمم الأشجار، ويمكنه الإمساك بالفروع بشكل متساو مع مخالبه الأمامية والخلفية، وهو قادر على القفز حتى 4 أمتار أفقيا. وقد لوحظ أن المارجاي قد يتدلى من الفروع بقدم واحدة فقط. وقط المارجاي حيوان ليلي وعادة ما يكون منعزلا ونادرا ما يوجد بشكل طبيعي في بيئته، ولكن لوحظ أيضا أنه يصطاد أثناء النهار في بعض المناطق. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.